بما اننا بقى في معرض اكما 2025 السنه الثانيه على التوالي، كل ده بدعمكم انتم، ان دايما انتم موصليني ان انا لا اسافر وادفع فلوس عشان خاطر نحضر ايفنتات مهمه زي دي. احنا النهارده في كي واي، في بارتيشن كي واي. النهارده انا عايز اوريكم سكوتر مبدئيا كده هينزل مصر في خلال شهر برضو او شهر ونص. شركه كي واي هتطرح موديلات جديده في السوق المصري، وهو الموتوسيكل اللي قدامنا ده اسمه سي اس اكس ال. السكوتر ده لو جدعين تقولوا لي بيفكركم بشكل ايه؟ ماشي؟ اعمل لايك ويلا بينا نبدا. ازيكم عاملين ايه؟ معاكم اسامه مهدي بتاع موتوسيكلات. النهارده بقى احنا في حلقه جديده عن شركه كي واي، وهو السكوتر اللي هينزل مصر قريب. السكوتر ده نازل من شركه كي واي اسمه سي اس اكس ال اكس. حلو كده؟ السكوتر ده يا شباب لو تقولوا لي شكل يمين شويه قولوا لي كده اهو، خدوا لفه حوالينه اهو، وقولوا لي شبه مين في سكوترات نزلت قبل كده. ها اللي يعرف يكتب لي تحت في الكومنتات. السكوتر ده انا من وجهه نظري شايف ان هو شبه قوي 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 السكوتر الكافينيرو الكلاسيك، واخد من ستايله. خليني اقول لك ان احنا كشعب مصري بنحب السكوتر الكبير، بنحب السكوتر الحجمه كبير. السكوتر ده احنا عشان نازل مواصفات اوروبيه فهم بينزلوه موتور 125 سي سي تبريد ميه. احنا في مصر بنقول لا، خليه تبريد هواء 200 سي سي 150 سي سي. ولكن خليني اقول لك على السبيكس بتاعت السكوتر ده. مبدئيا السكوتر ده نازل كسيتي سكوتر، ولكن حجمه كويس جدا كجنوط وككرسي وكابعاد. السكوتر نازل على نظام الكربراتير اللي هو هينزل في مصر، مش هنا طبعا نازل انجكشن. نازل بفوانيس ال اي دي من قدام، ونازل بفانوسين قدام ليد. زي ما انت شايف شكله حاد جدا. هو مش سبور ولكن هو واخد طبع السبور. نازل بعداد ديجيتال طبعا زي ما انت شايف، نازل ب كمان سمارت كي ولوك هنا جميل جدا. الشلته بتاعته محترمه جدا تكفي شخصين بجد. وحاطط هنا راك خلفي عشان التوب بوكس. الفانوس بتاعه شكله لذيذ وكبير. نازل باتنين مساعد خلفي. تعال بقى النهارده نتكلم شويه على السبيكس بتاعه الاوروبي. مبدئيا كده السكوتر ده واحد سلندر 4 ستروك، بيطلع يا اسامه 11 هورس باور. طبعا سي في تي. النسخه دي طبعا قلنا ان هي تبريد ميه. الجنود بقى عندك الجنود 16 و14. ده النظام الاوروبي. ساعات بينزلوه في مصر نفس الفكره. الجنط اللي قدام بيبقى اكبر من الجنط اللي ورا، يعني الجنط اللي قدام مقاس 16 والجنط الخلفي مقاس 14. خليني اقول لك، خدت بالك انت من كلمه كده ان الكاوتش ايه؟ سي اس تي. سي اس تي يا جماعه بصراحه الفتره اللي فاتت دي عامله انتشار جامد جدا في مصر، وعامله قلبان حتى هنا في السوق الاوروبي. كل الفرق بتنزل بفرده كاوتش سي اس تي. طيب مساحه التانك 9 لتر ونص. التانك هنا في الاسفل مساحته 9 لتر ونص. طيب عايزك تقول لي كده، انت شايف السكوتر ده ايه رايك فيه؟ هل ممكن ياكل في مصر قوي؟ حجمه، الحجم انا عارف ان احنا كمصريين بنهتم جدا بالحجم بتاع السكوتر جدا. خلاص، فانت قول لي كده، هل انت شايف الحجم بتاع السكوتر فعلا مناسب؟ انا شايفه مناسب، وانا شايفه انا مثلا استنى كده، انا هحاول ان اقعد. بص كده، بص انا قاعد جدون. طبعا مش عارف اقفله عشان هم مثبتين الجدون، ولكن انا قاعد قعدتي مبسوط مرتاح. عداد ديجيتال شكله جميل، كل حاجه بسيطه قدامي. انا شايف من وجهه نظري ان السكوتر ده ممكن ياكل في السوق المصري، لان هو عامل ميكس ما بين السبورت والكلاسيك. عارفين اقول لكم صح؟ انا نسيت اقول لكم على حاجه. تعرف ان شكله شبه ايه؟ شبه الاس تي الجديد النيو، صح؟ والله العظيم شبهه دلوقتي، وانا باصص من الجنب هنا كده حسيت ان هو شبهه. قولوا لي برضو ايه رايكم، شايفين ان هو شبهه ولا لا؟ بس اهم حاجه ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب عشان عمرو هيزعل. والله عمرو هيزعل، صح يا عمرو؟ سلام.